في بداية قصتنا النهاردة بنلاقي مطعم على الطريق، وبنشوف بعدها ظابط بيشغل لعبة سباق عربيات اسمها الطريق للجحيم، وبيكون قاعد جنب واحدة اسمهم تشارلي وريتشل اللي بيكونوا قاعدين يرتاحوا شوية وبعدين هيكملوا رحلتهم للاس فيجاس. وبنفهم انهم مسافرين علشان يتجوزوا من ورا اهاليهم، وعلشان كده تشارلي بيكون خايف للظابط ده يعرف انهم هربانين من البيت، فبيقرروا يرجعوا قعدة سوا ومعاهم الكلب بتاعهم بان. بس اول ما بيخرجوا من المطعم الظابط بياخد الموتوسيكل بتاعه وبيمشي وراهم، وتشارلي علشان يخلع منه بيقرر يمشي من طريق تاني بيودي على مكان كده اسمه الوادي الاسود. وبعد ما بيتاكدوا انهم توهوا الظابط تشارلي بيقرر يكمل في الطريق ده، وبعد شويه بيوصل عند بنزينه قديمه كده اسمها ذا لاست تشانس، وهناك بيكون عايش راجل عجوز اسمه سام اللي بيساعدهم وبيفول لهم العربيه، وبيعرض عليهم انهم يباتوا في الكابينه بتاعته. بس تشارلي وريتشل بيبقوا مستعجلين، فالراجل بينصحهم نصيحه غريبه وبيقول لهم ياخدوا بالهم من اشجار جوشوا، وبيقول لهم كمان انهم ما ينفعش يقفوا في نص الطريق لحد ما يوصلوا لاقرب بنزينه علشان الطريق ده خطر. ومع انهم مش بيفهموا النصيحه ولكن بيقبلوها وبيكملوا رحلتهم. ولما كانوا ماشيين بيلاقوا الانوار اتطفت بعد ما بيمشوا على طول، وبعد كده بيكملوا مشي. وفي نص الطريق ريتشل بتنام وتشارلي بيحاول يفضل صاحي ومفوق كده، ولما بيكون ماشي بيشوف اشجار جوشوا دي وبيطنشها، بس بعدين بتروح عليه نومه وبيعمل حادثه وبيخبط في اليافطه. بس الحمد لله محدش فيهم بيحصل له حاجه، ولكن وقتها بيلاقوا عربيه بوليس بتيجي عليهم وبيخرج منها ضابط غريب وبيكون واخد معاه مسدس وشومه وكلبشات غريبه على شكل ايدين بني ادمين. ولما كان بيبص على العربيه تشارلي بيقول له ان كل حاجه تمام، بس لما الضابط بيقرب بيلاقي وشه متشوه وعليه رسومات غريبه جدا، ومن غير ما ينطق بيقوم خالع باب العربيه وبيسحب ريتشل. فتشارلي وبين بيحاولوا يوقفوه بس الضابط بيقوم ضربه وبيحبس ريتشل كمان في العربيه. ولما كانت بتركب السلسله بتاعتها بتقع منها وبتحاول تهرب وتصرخ كتير ولكن ولا اي حد بيسمعها. لا والاغرب كمان ان ايد العربيه بتختفي، وبياخدها بعد كده وبيقوم ماشي. وبعد شويه بين بيصحي تشارلي واللي اول ما بيفوق بيقعد ينادي على ريتشل ولكن مش بيلاقي غير السلسله بتاعتها. ولما بيلاقي ان مفيش فايده بيقرر يرجع لمحطه سام، ولما بيوصل بيساله هو مين الشخص ده، فسام بيشرح له ان الطريق اللي وراهم ده فيه طريقين، واحد منهم عباره عن طريق اسطوري للجحيم، وللاسف ريتشل اتخذت على هناك هي والضحايا اللي قبلها، وكلهم بيبقى قابض عليهم نفس الرقيب اللي معروف باسم الضابط المدافع. وبيحكي له كمان ان ريتشل مش اول ضحيه، ده في كمان قبلها كلارا خطيبته، وبيقول ان لو ما كانش نام على الطريق ما كانش زمان الرقيب طلع لهم واخدها. بس سام بيقرر يساعد تشارلي وبيديله عربيته والسلاح اللي معاه، فتشارلي بياخد حاجته من عربيته وبيحطها في عربيه سام، وبياخد معاه كمان دبدوب هديه على هيئه ساعه سام بيديهوله، وبيقول له ان لازم يروح ينقذ ريتشل في خلال ساعه ويرجع، وبيعرفه انه لو طول عن ساعه فهو كده هيتحشر هناك للابد ومش هيرجع. وبعدها تشارلي وبين بيبداوا رحله الانقاذ وبيروحوا ينقذوا ريتشل، وبيمشوا ورا تعليمات سام بعد ما قال لهم انه هيلاقي البوابه بعد ما هيعدي من جنب الاشجار مره تانية. فتشارلي بيسرع علشان يلحق ينقذ حبيبته، وفي الوقت ده سام بيفتكر ان نسي يقول حاجه مهمه لتشارلي بخصوص العربيه. وبعد ما تشارلي بيظهر من الاشجار بيلاقي عربيه الضابط ظهرت له، فتشارلي بيركن وبيستعد علشان يضربه بالنار، ولكن المره دي بيلاقيه ضابط بجد، فبيمشي بالعربيه وبيكمل في طريقه والضابط بيمشي وراه. ومره واحده البوابه بتتفتح في نص الطريق وتشارلي بيدخلها وبيختفي فجاه، والضابط لما بيشوف ده بيتجنن. وفي الناحيه التانيه تشارلي بيكون وصل الجحيم وبيلاقي نفسه في مكان شبه الصحراء وما فيهوش غير تراب وجبال. وفي وقت ما بيستكشف المكان الرقيب بيبقى اخد ريتشل وراح بيها للكافيتيريا، وهناك بتلاقي ارواح محبوسه وكلهم مستنيين اكلهم. فالرقيب بيكلبشها في الترابيزه وبيطلب حاجه سخنه علشان يشربها، ووقتها كل الارواح اللي هناك بتتلم حواليه، ولما بيتخنق منها بيقوم مطلع مسدسه وبيخلص على اي حد بيقرفه. ووقتها ريتشل بتستغل الفرصه ان الرقيب مش مركز معاها وبتكب المشروب على الايد اللي في الكلبش وبتهرب وبتخرج من الكافيتيريا وبتطلع في الصحراء. بس مره واحده بتلاقي نفسها متحاصره من كل مكان وحواليها عصابه بموتوسيكلات بيقودهم واحد اسمه رايس، وللاسف القائد بيسلمها للرقيب بس بيقول له انه بالحركه دي هو بقى مدين له. وبعد كام ساعه تشارلي بيوصل اخيرا على المطعم، ولكن الرقيب بيكون اخد ريتشل ومشي. ومش بس كده، لا ده كمان العصابه بتهاجمه، والقائد بيساله هو بيعمل ايه هنا، فبيقول لهم انه جاي ينقذ حبيبته اللي الرقيب اخدها. والقائد بيعجب بشجاعته فبيسيبه يمشي، ولكن بيحذره وبيقول له انه لو مات في الجحيم فهو هياخد روحه. وتشارلي علشان ما بيكونش عنده
له حل تاني بيهوده علشان يخلص من الليلة دي وينقذ حبيبته. وفي الوقت ده بيلمح واحدة جميلة معاهم شبه خطيبة سام، بس علشان مش معاه وقت كتير بيتحرك بالعربية وبيروح يدور على حبيبته. وبعد شوية بيلاقي عربية الرقيب أخيرا وبيبدأ يطارده وبيحاول يوقفه، ولكن العربية مش بتستحمل كل الكلام ده. وأثناء ما كانوا بيخبطوا في بعض تشارلي بيحاول يطلع السلاح اللي معاه، بس الرقيب بيطلع مسدسه الأول وبيقوم ضارب العربية علشان يخلص منه. وفعلا تشارلي بيحاول يسيطر على العربية بالعافية ولكن مش بيقدر يكمل مشي بيها. وبكده الرقيب بياخد ريتشل وبيمشي بيها ناحية القرية اللي قدامهم. وبعدها تشارلي بيقعد يدور على حد يساعده في نص الصحراء، بس لما بيبعد شوية بيلاقي وينش واخد عربيته، فبيجري عليه وبيلاقيه ميكانيكي اسمه بيزل ومعاه ولد صغير. فبيزل بيقول له انه افتكر العربية ملهاش صاحب وبيوعده انه هيصلحها له في الورشة بتاعته. فتشارلي بيوافق وبيساعده وبيحركوا العربية وبيروح معاه هو وبان. وهناك بيزل بيصلح العربية فعلا ومش بيرضى ياخد منه اي فلوس. وتشارلي بيشك في الموضوع ولكن بيشكره وبيتحرك بسرعة. وفي الوقت ده بنلاقي ان الولد الصغير متشعلق في العربية. وبعد شوية بيوصلوا للقرية، وهنا آدم الولد الصغير بيظهر وبيقول لتشارلي انه يقدر يساعده وبيقول له انه عارف مكان الرقيب. ولما بيلاقي ان الولد اتعلق قوي بالكلب بتاعه بيوافق ياخده معاه. ولما كانوا ماشيين بيسأله هو ايه اللي جابه هنا، فآدم بيقول له ان باباه كمان نام على الطريق والرقيب قتله، وبعدها الرقيب أخده ووداه لبيزل. ولما تشارلي بيسمع ده بيوعده انه هياخده معاه هو وريتشل. والولد لما بيسمع ده بيتحمس جدا وبيقول له ان ريتشل دلوقتي في نادي ليلي اسمه هافز. ولما بيوصلوا هناك تشارلي بيسيب الولد والكلب في العربية وبيدخل هو ومعاه المسدس بتاع سام. وجوه بيلاقي بنات كتيرة محبوسين، فبيقعد يدور على ريتشل لغاية ما بيلاقيها. ولما بيحاول يطلعها من القفص الرقيب بيظهر، فتشارلي بيضربه بالنار ولكن الرقيب مش بيحصل له حاجة. فتشارلي بيحاول يضربه تاني بس الرقيب بيقوم شايله ورميه في الهواء وبياخد ريتشل وبيمشي بيها. وتشارلي بيبقى مصاب جامد، فآدم بيحاول يساعده وبيطلب من بيزل انه ينقذه. وبيزل بيوافق بس بشرط ان آدم ما يهربش تاني من الورشة. وبعد ما بيعالج لتشارلي الإصابة تشارلي بيفوق وبيزل بيشرح له اللي حصل وبيقول له يا ريت يرجع للعالم بتاعه، ولكن تشارلي بيرفض يمشي من غير ريتشل. فبيزل بيقترح عليه انه يمشي من طريق مختصر علشان يوصل للرقيب بشكل اسرع. وتشارلي بيقرر يمشي من الطريق ده فعلا، بس بيزل بيقول له انه مش هينفع ياخد آدم معاه. وتشارلي بيزعل جدا علشانه بس بيضطر انه يكمل رحلته. وفي نص الطريق بيلاقي رايس وعصابته ظهروا له من تاني، بس بيقدر يخلع منهم وبيمشي من الطريق المختصر. وبعدين بيوصل لكهف كده فبينزل من العربية وبيدخل يتمشى في الكهف ده. وبعد ما بيتمشى شوية بيسمع صوت موتوسيكل وبيفتكره رايس وبيحاول انه يهجم عليه، ولكنه بيلاقيها كلارا خطيبة سام اللي بتقول له انها اخدت قرار غلط. ومن وقتها بقى وهي محبوسة هنا وبتنصحه انه ما يكررش غلطها ويمشي من هنا، ولكن هو بيفضل مكمل في مهمته وبيروح ينقذ ريتشل. وبيفضل يلف في الكهف ده لحد ما بيوصل لباب كده بيطلع على اوضة الفندق، وهناك بيلاقي ريتشل اخيرا بس بيلاقيها متكتفة. ومع انه بيفرح انه بيلاقيها بس بيحس ان في حاجة غلط لانها بتتصرف باسلوب غريب جدا. وفي اللحظة دي الرقيب بيكسر الحيطة وبيدخل لهم وبيبدأ يتخانق مع تشارلي. ولما بيطلع المسدس تشارلي بيرميه من ايده، وبعد ما الرقيب بيدشمل فيه شوية تشارلي بيقوم واخد المسدس من على الارض وبيضربه، واخيرا الضربة بتيجي فيه فبيستغل الفرصة وبياخد ريتشل علشان يهرب بيها. بس في اللحظة دي بيبص في المراية وبيكتشف ان دي مش ريتشل وان دي عبارة عن شيطان. فالشيطان بيبدأ يهاجمه وتشارلي بيحاول يقاوم بس الشيطان بيكتفه من ديله. فتشارلي بياخد جزء من المراية المكسورة وبيقطع بيها ديله، واخيرا بيقدر يهرب من الوحش ده بعد ما بيضربه بالمسدس وبيرميه في الحفرة اللي تحت السرير وبيشوفه وهو بيولع. وبعد كل الاحداث دي بيستوعب ان الوقت بيجري ومحتاج ينقذ ريتشل بسرعة، فبيركب العربية وبيمشي بيها وبيلاقي على الطريق عربيات كتيرة ماشية ناحية النفق الضخم. ومش بس كده، ده كمان العربيات كلها بتحاول تسد الطريق قدامه علشان يمنعوه من انه يوصل، بس برضه هو مش بييأس وبيدخل النفق. وهناك بيكمل الطريق ماشي وبيطلعوا هو وبين من على الكوبري، بس بيلاقوا في الناحية التانية سيرباس الكلب ابو 3 رؤوس واللي ما بيرضاش يعديهم. بس بان بيجري وبيشتت انتباه الوحش ده علشان تشارلي يعرف يمشي. وبعدها تشارلي بيروح لمينا اللي كارون مسؤول عنه وبيقول لتشارلي انه يقدر ياخد مركب للمدينة، ولكن بيحذره وبيقول له انه بمجرد ما يعدي البحيرة في احتمال كبير قوي انه ما يقدرش يرجع. فتشارلي بيشكره على النصيحة وبيكمل في طريقه.
وأخيرا بيوصل للمدينة وبيلاقيها شبه وسط البلد جدا، والحراس أول ما بيشوفوه بيطردوه، بس بيقدر إنه يهرب منهم وبيدخل لأوضة فخمة جدا وبيلاقي جواها ريتشل، وعلشان يتأكد إنها حقيقية بيبص عليها في المراية. وأخيرا بيوصل لحبيبته، وللأسف لوسيفر بيقطعهم وبيقول له إن ريتشل هتبقى مراته، وبيوعدها إنه هيعيشها حياة فخمة جدا مستحيل تشارلي يقدر يعيشها فيها، بس هي بترفض علشان بتحب تشارلي وعايزة تعيش حياتها معاه. ولما بيلاقيهم عندهم استعداد يعملوا أي حاجة علشان يكونوا مع بعض، بيقول لهم إنهم يقدروا يمشوا ولكن بشرط، وهو إنهم يمشوا من غير ما يبصوا وراهم وإلا عمرهم ما يتحرروا تاني. وفعلا الاتنين بياخدوا بعض وبيمشوا على طول من هناك، ولكن لوسيفر بيحس إنه زهق، وهنا بنكتشف إنه كان بيمثل شخصية بيزل الميكانيكي. وأول ما الشباب بيوصلوا لعربية الرقيب بيلاقوا نفسهم متحصرين، فريتشل بتعمل نفس الحركة اللي شافت الرقيب بيعملها، وساعتها بتظهر ايد باب العربية فبيركبوا، وبعدها بيلاقوا الرقيب خارج من المكان وبيجري وراهم. فالشباب بيشغلوا العربية وبيهربوا من النفق اللي الظاهر كده ملوش مخرج، بس ريتشل بتكون عارفة الطريق وبتقوله يتحرك قدام بسرعة عالية، وفعلا بيلاقوا نفسهم خرجوا من النفق. وبعد ما بيوصلوا الناحية التانية تشارلي بيولع في عربية الرقيب علشان يعطلوا، وبيروحوا لعربيتهم وبيلاقوا بين مستنيهم، فبيمشوا لحد ما بيوصلوا لطرف النفق التاني. وفي الوقت ده الرقيب بيبقى محتاس فعلا بعربيته، ولكن بيجيب ناس تصلحها. وهنا تشارلي بيقرر يرجع لورشة بيزل علشان ياخد آدم زي ما وعده، ولكن الغريب انه مش بيلاقي الورشة اساسا، وبيلاقي قدامه ناطحة سحاب ضخمة جدا وبيخرج منها بيزل فعلا، بس شكله بيكون في حاجة كده متغيرة. ولما تشارلي بيقول له انه جاي ياخد آدم، بيزل بيقول له انه مش هينفع، فتشارلي بيعرض عليه انه يتحداه في سباق، ولو كسب هياخد آدم، ولكن لو خسر بقى فوقتها محدش منهم هيمشي من هنا. ولوسيفر بيوافق على الكلام ده وبيبدأ يقرر هو هيعمل فيهم ايه، وبيقول انه لو تشارلي خسر وقتها هيرميه لرايس يتصرف فيه، وهياخد هو ريتشل يتجوزها وهيخلف منها ولد يساعده في السيطرة على العالم ده، وفي المستقبل بقى هيسيطروا على عالم البشر كمان. وبعدها الاتنين بيروحوا لنقطة السباق، ووقتها رايس كمان بيجي، وكلارا بتروح لهم قبل السباق وبتطلب منهم يقولوا لسام انها كويسة هنا. وبعدها لوسيفر بيوري تشارلي الطريق اللي بيوصل للمخرج، وقبل ما يبدأوا بيديله فرصة تانية ينسحب قبل السباق ما يبدأ، ولكن تشارلي بيفضل مصمم انهم يعملوا السباق. وبعدها بيبدأوا السباق، وبعدها على طول الرقيب بيظهر وبيطاردهم بعربيته. وهنا رايس بيعترض وبيقول للوسيفر انه كمان عايز فرصة يمشي من المكان ده، ولكن لوسيفر بيرفض وبيقول له انه كان دايما بيخيب ظنه. فرايس بيتعصب وبيقرر يثبت له انه غلطان، فبياخد كلارا وراه على الموتوسيكل وبيتحرك ناحية البوابة. وبعدين بنشوفه وهو ماشي على اعلى سرعة وبيقدر يوصل لعربية الرقيب، واللي اول ما بيشوفهم بيضرب عليهم نار، بس رايس بيفتكر ان الرقيب مديون ليه اصلا فبيفكروا بالدين ده. وبعدها رايس بيوصل لتشارلي وبيهدده علشان يتخلى عن السباق ده، وبيقول له ان هو اللي هيعدي من البوابة، ولكن تشارلي ما بيقدرش يخاطر بحياة ريتشل وآدم وبيرفض. وقتها كلارا بتساعده وبتحط قماشة على وش رايس علشان ما يعرفش يسوق، وفعلا رايس بيفقد السيطرة وبيقعوا من فوق التل. وبعد ما بيخلصوا من رايس بيلاقوا الرقيب لسه بيطاردهم، وبيقرب منهم وبيخبط عربية تشارلي. ووقتها تشارلي بيطلع السلاح وبينشن عليه، ولكن الرقيب مش بيحصل له اي حاجة. ووقتها آدم بيحذره وبيقول له ان الطريقة الوحيدة اللي يقدر يخلص بيها من الرقيب هي انه يدمر النضارة بتاعته. فتشارلي بيقول لريتشل تشحن المسدس، بس هي مش بتلاقي للأسف فيه غير رصاصة واحدة. لا وفوق ده كله بقى الرقيب بيقعد يضرب في العربية، وده بيخلي الرصاص يقع من ايد ريتشل. وطول الطريق الرقيب بيقعد يضرب نار على العربية من كل النواحي، وريتشل ما بتبقاش عارفة تمسك الرصاص، بس لما كانت بتدور عليه بتلاقي جهاز سري في العربية، ولما بتدوس عليه بتلاقي مدافع العربية اشتغلت، وهي دي الحاجة اللي سام نسي يقول لهم عليها. وبكده العربية بتمشي بأقصى سرعة، وأخيرا تشارلي وريتشل وبين وآدم بيقدروا يعدوا من البوابة ويهربوا من المكان ده. ولما بيوصلوا للناحية التانية بيرجعوا أخيرا لعالم البشر، وده بيكون في نفس اللحظة اللي الضابط كان بيطارد فيها تشارلي وفضل مصدوم لأنه اختفى، ومرة واحدة بيلاقيه ظهر تاني، ومع إنه ما بيبقاش مصدق اللي شايفه ولكن بيمسك تشارلي وبيقبض عليه. وتشارلي ما بيبقاش فارق معاه أي حاجة لأنه شايف إنه عدى من الأصعب من كده. بس في اللحظة دي بيلاقوا الرقيب ظهر فجأة وبيدخل دخول رايق كله حرايق حرفيا، وبينزل من العربية وبيروح ناحية الضابط، والضابط مهما بيضربه بالرصاص مش بيأثر فيه أي حاجة. ولما بيجي دور الرقيب بقى بيطير الضابط في الهواء بضربة واحدة منه،
منه، وبعدها بيروح لتشارلي اللي ايده متكلبشة بس برضه بيقتله بايد التانية بخوذة الضابط، وبيقدر يكسر واحدة من عدسات نظارة الرقيب، ولكن الرقيب بيقاوم وبيحط المسدس في بق تشارلي علشان يموته. بس في اللحظة دي ريتشل بتخرج ومعاها السلاح وبتنشن بيه على العدسة التانية، وبعد ما بيضربوه في نقطة ضعفه الرقيب بيتحرق مع عربيته وبيخلصوا منه أخيرا، وحتى كمان لوسيفر بيتفاجئ من ده. وفي النهاية تشارلي وريتشل بيتجوزوا بموافقة أهلهم، وبيساعدوا كمان آدم إنه يلاقي عيلته. ولحد هنا بتنتهي أحداث فيلمنا النهاردة. استنوني بقى في فيديوهات وملخصات جديدة. سلام.